الله يا الله. قومي جيبي لي مي، قومي. خوف انا. لك قومي جيبي مي. الله وضع كتير بخوف، وميدو كتير خايف وبودي كتير خايف، لهيك لازم اعمل فيهم مقلب كتير قوي كرمال يخافوا اكتر. يلا. رح ازت هي على الارض واصرخ نشوف اذا رح يخافوا ولا لا. 1 2 3. شو في؟ نقزت قلبي. شو في؟ جانا قومي شوف جانا شو صار معها. قومي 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 بسرعة بسرعة بودي بسرعة بسرعة، لازم شو صار مع جنى؟ لازم لازم ولك بسرعة اركض. جنى شو هالمسخرة يا جنى، وقفتينا قلبي. احكي لها شي كلمة يا بودي. بلا مقلب بلا بطيخ، شو هالحكي هذا؟ انا ما بحب هالمقلب ابدا، عن جد رعبتيني، فما عم نحضر فيلم وعم نعمل وكنت خايف من قلبي انا ورعبتيني. اسمعي ما تحكي معي ولا انا ولا ميدو. والله اذا هذا الفيديو ما وصل 100,000 like انا بطلت اصور مع جنى ابدا. ما تصور. شو هالمزح هذا يا بودي؟ عن جد انا متضايق. خلص انا بدي اروح، بدي اروح على بيتي، انت ما بدك تروح على بيتك؟ لا لا ما تروح، خلينا نروح نكفي الفيلم. يلا ماشي نكفي الفيلم. ماشي. جنى لا بقى تمزحي معنا هالمزح، شو هالغلاظة يا جنى؟ ليك ما اغلظها جنى. ايه خلص عملت فيكم مقلب عن جد غليظة. طب يلا روحي جيبي لنا مي هلا، يلا روحي روحي جيبي لنا مي، يلا روحي جيبي لنا مي تعال نحضر الفيلم. يلا حباب. يلا اسكتوا امشوا. يضرب ما بيمزح معهم، يعني هي مزحة. شو صار اصلا؟ متابعين بيحبوا انه انا اعمل مقالب، بعدين مقلب صغير كثير كثير، هن كثير صايرين حساسين. وقال بدي مي، يلا خذ اشرب مي. دوك شو الباب ما عم يفتح كنت لك. اسكت، عم حاول افتحه حسناء. لك ساعدني، ليش ما بتساعدني؟ لك ما بتشوف عم ساعدك انا. دقيقة دقيقة اتفقدت المكان اذا في حدا. يلا ما في حدا، امشي امشي نستغل الفرصة. اسمعني جانا بالمطبخ، بس لا تطلع دغري بنخطفها، okay؟ Okay. شو هاد؟ نفس المزحة ما ترد، خلص. انا ما بحب مقالبها، من ساعة ما بتعمل مقالب انا مقالب بايخة. خلص يا خيي عن جد كثير هيك. لك سكتها سكتها منيح، هلا بيجي سوبرمان هذا ميدو بده ينقذها. لك هي ما عم تسكت، شو اعمل اكثر من هيك؟ راحت جنى المسبح تتسلى وتتسبح. هاي ماشا. هاي وين رايحين؟ ليش جنى ما عم تحكي هيك؟ لك ما في شي ما في شي، عم اصور فيديو بس. فيديو، اذا هيك معلش، يلا روحوا بالتوفيق. الله يسلمك يا محترمة. يلا بس تخلصوا الفيديو ورجوني اياه، ماشي؟ يلا bye bye. ايه ايه اكيد رح نورجيك اياه. لك شو هالغبية هاي، قال صدقت يخرب بيتها من حالها. الكذاب هيك بيصير فيه، بتستاهلي يا كذابة. ليش ربطوني بالشجرة؟ هذا عقاب الكذابين، هاي لانك عملتي مقلب وكذبتي. حتى لو سمعوا صوتك ما حيصدقوا انه انت مخطوفة. اسكتوا انت وياه، اسكتوا، هلا ميدو رح يجي وينقذني، رح يعرف انه انتم خطفتوني يا خطافين. ميدو عن جد الفيلم كثير بخوف، عم اقول لك اقلبه، صار لي ساعة اقول لك اقلبه. ميدو ميدو اقلب الفيلم. ها؟ نايم؟ ميدو؟ ايه عم بحضر عم بحضر. يلا فيق. وين جنى؟ ما اجت؟ زلمة انا عطشان. جنى ما اجت لهلا؟ لك بعتناها تجيب مي، صحيح انا عطشان. لهلا ما اجت، غريب. ما بأثر ما بأثر، هلا بتيجي. لا مستحيل، قد ايه صار لها عم تجيب مي؟ ما بعرف. انا طولت. قوم قوم شوفها، قوم قوم لا لا قوم شوفها لحالك انت. لا بدنا ما حقوم مع بعض، قوم. بخاف. لا ما تخاف انا معك، قوم يلا. جنى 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 هي بتعمل فينا مقالب على طول. اسمع شوفي، شوفها ورا بوابة، شوفها شوفها ورا بوابة. ما في حدا. وين؟ انت عم تعمل فيني مقلب، اكيد هي ورا البوابة، زي حشوف انا. ليش هيك عملت فيني؟ ما عادش تحكي معي. لا لا عم بمزح معك والله، بس انا ما بحب المقالب. بس هي ما هون، ما هون. وين هي؟ ما بعرف. اكيد. اسمع، في كاميرا هون، روح نشوف شو صار. يلا يلا مشي مشي، خلينا نشغل الكاميرا. تعال تعال، وينك انت؟ قرب. شو خبرني. خو خو صورني لقلك، صور صور من عندك. يلا رح صور بسرعة. ميدو وين الريموت؟ وين الريموت؟ وين الريموت؟ تعال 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 صور صور. يلا يلا جاي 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 جاي. لحظة لحظة اشوف. يا الله لك، لحظة لحظة، ولك مش هي جنى؟ ايه جنى جنى. ولك جنى؟ رجع عيدو رجع عيدو. ولك هي، لحظة لحظة لحظة، ما وقف لك، وقف وقف الكاميرا. يا الله رجع رجع شوي، رجع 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 شوي نقرة صغيرة. ولك وقف هون وقف هون. ولك هيدي جنى. يا الله لك الحرامية كيف حرامية. دقيقة دقيقة خليني اشوف الحرامية، اعمل zoom عليهم، اعمل zoom شو على الحرامية، شوف بعرفهم. يا الله لا لا لهون زيحك زيحك شوي يا خيي، قرب شوي هيك. واو الله الله. خليني ارجع لورا، ارجع ارجع اشوف المقطع، خليني ارجع اشوف المقطع بسرعة. تشغيل. ميدو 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 اسمع شوي. شو؟ ميدو اهدى، بعرف انه هاي بتحبها انت لجنى كثير، وبعرف هذا اللي صار هذا الشيء كثير غلط، بس نحن هلا لازم انه ننقذها، لازم نعرف وين مكانها، لازم نحررها. لازم نشوف الكاميرا الثانية لنعرف اي اتجاه. يلا يلا يلا. راح من اتجاه الدرج ولا راح من الاتجاه الثاني؟ خلينا نشوف المقطع اللي بعده. صور صور شو عم. يلا رح صور رح صور. يلا صورني صورني يلا. ها صورني. يا الله يا الله. شوف ما راح من اتجاه الدرج، راح من الاتجاه الثاني. خيي روق روق روق، صلي على النبي. كله من سببك، كله بسببك. اقعد هون اقعد هون شوي. بتكذب كثير، هي بتكذب كثير. اسمع اقعد هون، اسمع ركز معي ركز معي. بما انه شفناها انه خطفت جنى من حرامية اثنين وعرفنا انه الاتجاه راح على الشمال، لازم انه هلا انه نحن نحرر جنى. باي اتجاه راحت؟ راحت باتجاه الشمال، لازم هلا نروح نحررها ونعرف وين مكانها شوي شوي. بس قبل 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 نحن ما بنقدر لحالنا، لازم انه نعمل شيء لحتى شو؟ خلي المتابعين يساعدونا، يكتبوا الله يحميك يا ميدو ويا بودي ويفك اسرك يا جنى، ويحطوا لايكات كثير. بس خلينا نعمل zoom عليهم. لا ما يكبسوا كثير على اللايكات، كبسوا بس مرة واحدة خلوها زرقاء. خلوها زرقاء okay. بس ليك ليك خلينا بس نعمل zoom نتاكد مين هن. قرب لنشوف، قرب لنشوف، قرب اشوف. نعمل zoom stop. وقف وقف وقف. عرفته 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 عرفته. لك هيدا. قرب zoom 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 zoom. يا الله لك هيدا، لك هيدا مش علي علوكا؟ ايه وهذا اشرف كخه. يا الله الله انا بعرفهم كانوا حرامية فيه. صح صح صح. يا الله عاوز اطلع طيار. يا الله عاوز انقذ جنى. بودي الحالي بسرعة بسرعة بسرعة. لك شو هالديد باي، أول مرة بحيل بشوف وحدة مخطوفة وبتنام. لك شو بعرفني، ضل بس نحط لها غدا ونخطف عنها. ايه قومي لك قومي. مين انتو؟ بياع الخبز ماكن، مين يعني؟ انتو خطفتوني من شوي. ميدو وين ميدو؟ لسه ما اجى ميدو؟ لا ما اجى. ما يجي والله لا يجي هلا بتشوفوا. ميدو اسكتي بقى، لك اسكتي لك اسكتي فضحتينا. قص اوي اوي لك شو بتحولت؟ ميدو والله والله ميدو ليعملكم ليعملكم ساعات البندورة، ساعات بندورة ولا كوسة بلبن. هوب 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 هوب. يا ميدو يا بودي تعالوا انقذوني، لك انا مخطوفة ما حدا عم يسمعني. ميدو ميدو بأي اتجاه راحوا؟ خبرني. من هذا الاتجاه. اسمع اسمع الكاميرا كانت فوق هون، okay هلا لازم نروح بهذا الاتجاه. بس اسمع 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 لحظة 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 لحظة، لازم نطلع شوي شوي عشان اذا عرفوا انه احنا عم نلحقهم بيسووا شيء لجنى، فعشان هيك لازم نمشي شوي شوي. اسمع بعد ما نطلع لهون، بعد ما نطلع بعد ما طلعوا لهون، اسمع راحوا بهذا الاتجاه او راحوا بهذا الاتجاه؟ خبرني يا ميدو بسرعة. راحوا بهذا الاتجاه، ما راحوا باتجاه الدرج. فرجيني الدرج. هذا شوف، ما راحوا بهذا الاتجاه، ما نزلوا، راحوا بهذا الاتجاه. اسمع اسمع لحظة، اسمع بس الوضع كثير خطير. مين هاي البنت اللي لابسه زهريه هنيك؟ وين؟ هاي اللي قاعدة هنيك، روح نسألها وين، بلكي شافت جنى. يلا يلا تعال نسألها، تعال يلا يلا تعال تعال، هي روح احكيها، روح احكيها انت جرب. يلا يلا. روح احكي، اقول لك لحظة، خلص انا بحكيها. يلا. اسمعي يا بنت يا ماشا، اسمعي ركزي معي، ليكي شفتي لنا بنت كانت عم تمشي مع اثنين كانوا لابسين اسود؟ ايه ايه شفتها. اقنعة سود، اقنعة سود. كيف كيف كيف؟ فهمها اياها، فهمها اياها بالمعلقة. كانوا مشينا واحد من ايديها، واحد حاطط ايده على تمها، ومشينا حاطين قناع اسود. لك ايه ايه انا شفتهم، قالوا لي انه هن عم بيصوروا فيديو انه هن رفقة. شو بتحكي؟ يا الله. قالوا لك انه هن اصدقاء؟ لا هن ما لهم اصدقاء، هذا الكلام كذب يا بودي. فهمنا انت اكثر الحديث. خلص طيب ماشي، اسمع هدول مش اصدقائها، وانا بدي اطلب منك طلب انه هن باي اتجاه راحوا. هيك. شو؟ بهذا الاتجاه وبهذا الاتجاه؟ اسمع، بدك تحددي من اي اتجاه، من لك هون اسمع، انا ولا من حاسس، هون؟ اسمع بلكي هاي ماشا الشريرة او شيء. لا ماشا طيبة، رح اطلب منها طلب انا. يلا اطلب اطلب. ماشا انت طيبة صح ومالك شريرة، الدنيا ظلام كثير ونحن خايفين انا وبودي نروح باي اتجاه ويكون هذا الاتجاه غلط واصلا ما في ضوء، فممكن تساعدينا بقواك الخارقة؟ فيها الضوء، بس لحظة خليني اصورها من هون اشوف. الله، كيف هيك؟ عن جد هي طلعت ماشا طيبة هاي. حطوا لها like واشتراك. يلا ما انا بتشكر كثير يا ماشا، رح نرجع نشوفك ونخبرك شو بصير. ابقى. okay من هون راحوا. okay ماشي يا بودي. اسمع اسمع، 你好. 你好. يلا يلا بودي مشي مشي بسرعة مشي. ماشي ماشي يلا. ضوت لنا كل الدنيا، ليك الدنيا صارت كلها ملونة وضوية. ساعدتنا ما شاء الله. على فكرة بيت جنى كثير حلو عن جد. يا الله، هاي فيلة، ما هاي مش فيلة جنى هاي؟ لك ايه هاي فيلة ما جنى، بس هي ضوتها ماشا، ليك ضوتها بكل الالوان الحلوة. عن جد كثير شكرا لها. شو هالصوت؟ صوت جنى عم تصرخ، صوت جنى عم تصرخ. مشي يا بودي اقلب الكاميرا بسرعة. يا الله، شوفوا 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 شو هاد؟ هذا واحد من بنات اللي كانوا عم يخطفوها لجنى. وليك اسمع سنة جنى شو عم تقول؟ سمع صوت؟ ايه. يا الله، لازم نروح لعنده. اسمع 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 اسمع، ليك تعال من بين الشجر عشان ما يشوفك. وشو رايك تكمشه؟ يلا انت، انا برايي انت اقوى مني بهالقصص. طب ماشي خلص يلا خذ روح انت. يلا ماشي يلا تعال معي تعال. سمع صوت جنى عم تناديني، عم تناديك الك كمان. بسرعة بسرعة، اسمع اسمع، وطي وطي شوي عشان ما يشوفنا. وطي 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 لك وطي. لك وطي وطي، فوت فوت بسرعة. شايفها لجنى؟ ايه ايه شايفها لجنى هونيك؟ وينها؟ بس ايه اياها هونيك هونيك هونيك، شايفها؟ وينها وينها؟ إيه بس اسمع، لازم نقضي على هذا الشرير اول واحد من دون ما يشوفنا هذاك الشرير، لانه اذا شافونا اثنين مع بعض يمكن يهزمونا مع بعض. لازم نهزم واحد واحد. يلا بلش باول واحد يا بودي. يلا بلش، تعال تعال. كان بيك مشني، كان بيك مشني. خليه يلف مرتين لهديك الجهة، نستناه نستناه. كنت انا بروح لعنده يا اخوان. الكل يحط like واشتراك عشان اصير قوي. okay يلا، 1 2 3. روح له روح له من ظهره من ظهره من ظهره من ظهره. يي لك اتركني، لك اتركني، لك اتركني. ربطه ربطه، قعد على ركبه قعد على ركبه. قل له قل له. اخ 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 اي بطل بطل يا ابوي، بطل بطل بطل. بسرعة بسرعة، تعال تخبى هون، تعال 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 تخبى هون. خليني اقلب الكاميرا، خليني اقلب الكاميرا. اسمع ميدو، بعدين واحد. شوف ميدو، جنى هونيك، جنى هونيك. يا الله، هالمرة عيفة علي أنا. يلا ماشي ماشي، صورني. مسكني إياه. اسمع شو شو، يا الله ميدو، بس هذا الشيء كتير. شو بدنا نعمل عشان جنى حبيبتك؟ okay لازم تعمل المستحيل صح؟ يلا بس هلا ارجع برم لهنيك، انا رح ارقد على الشجرة الثانية. okay اسمع، انا عندي فكرة احلى. شو رايك انك تلف من هديك الجهة؟ بسرعة بسرعة، ورا الشجرة هذيك تخبى. لا لا ميدو لا تتهور. ايوه هون ما راح يشوفك، انا متاكد ما راح يشوفك، ما راح يشوفك هون. ايه ايه ما راح يشوفك. هلا بس رجع برم ظهره انا بقوم عليه. okay برافو عليك. امسكه مزبوط، كفو عليك يا ميدو. اسمع اسمع، حطه بالسيارة، حطه بالسيارة بسرعة، حطه بالسيارة. اسمع اسمع، استخدم قبضتك القوية، استخدم قبضة البعبع، استخدم قبضة البعبع. بني بني. ايوه هيدي قبطة البرة. الحمد لله على السلامة يا جماعة، الحمد لله على السلامة. عن جد ما توقعت. ثاني مرة درس لأنك أنت ما تكذبي وتعملي فينا مقالب. اسمع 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 ميدو، خلينا نكفي الفيلم. يلا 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 يلا. اسمعي جنى، روحي جيبي لنا مي. انتبه يا بودي وراك. لا.